مرحبا بكم. هذه المرة مع la gamme le nouveau الغنية عن التعريف، اللهم بارك. موديلات مختلفة ومتنوعة كيف ما كتشوفوا، ازيد من 10 ديال les modèles. نبداو باول موديل كيف ما كتشوفوا هذه المرة مع le nouveau ThinkPad T460، écran 14 pouces، i5 6 génération. اللهم بارك، شي حاجة très très bon état وشي حاجة اللي نقيه، اللهم بارك. الثمن ديالو حصريا عند الكترو ماركت 2200 درهم. كاين سيدي الموديل slim ديالو ورقيق، le nouveau ThinkPad T460 ال S، شي حاجة slim ورقيقه، اللهم بارك. كيف ما كتشوفوا الحواف ديالو، les ports كاملين متوفرين. هنا كنهضروا على ال gamme professionnelle، le nouveau ThinkPad fibre de carbone. هاد les modèles كاملين شي حاجة صحيحه و robuste ديال الخدمه. i5 6 génération، موديل slim ورقيق، كيجيب 8 جيجا 256، الثمن ديالو 2400 درهم. هاد المرة مع le nouveau ThinkPad T470، اللهم بارك، i5 7 génération، كيجيب 8 جيجا 256، الثمن ديالو 2500 درهم. هاد المرة مع T480 مع ال i5 8 génération، كيجيب 8 جيجا 256، شي حاجة très très bon état وشي حاجة اللي نقيه، الثمن ديالو 2700 درهم. هاد المرة مع T480 ولكن في ال septième، نفس la config ديال T470، i5 septième بال 8 جيجا 256، تبقى بنفس الثمن 2500 درهم. شوفوا الجمالية ديال الحواسيب، اللهم بارك، شي حاجة professionnelle، اللهم بارك، رقيقه و slim، شي حاجة مخدومة مزيان، اللهم بارك. i5 8 génération، كيجيب 16 256، gamme professionnelle ديال الخدمه، الثمن ديالو حصريا عند الكترو ماركت 2800 درهم. كاين سيدي T490، هاد المرة مع ال i5، i5 8 génération، موديل 2019، كيجيب 16 256، écran tactile 14 pouces، الثمن ديالو 3100 درهم. كاين سيدي T490 ولكن هاد المرة مع ال i7 8 génération، كيجي ب 8 جيجا 256، الثمن ديالو 3800 درهم. كاين سيدي le nouveau ThinkPad X390، شي حاجة رقيقه و slim كيف ما كتشوفوا، i5 8، كيجيب 16 256، الثمن ديالو 3100 درهم. كاين سيدي le nouveau ThinkPad T480 ال S، شي حاجة رقيقه و slim كيف ما كتشوفوا، اللهم بارك، جمالية ديال الحواسيب، les ports كاملين متوفرين. هذا الثمن ديالو 2900 درهم بال 8 جيجا 256. مرحبا بكم، نتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اللي بغى يعرف اي معلومة على هاد les modèles فما عليه الا يتواصل معنا في الواتساب او الرقم الخاص ديالنا. بالنسبة لل quantité فراها موجوده، واي موديل بغيتوه او لا حبيتوه فقولوا لنا الموديل او لا ال config وغادي نبارطاجيو معكم les modèles كاملين اللي عندنا او الكاتالوج كامل. مرحبا بكم عندنا.